هسه انت المرة تريدها منين؟ كيفك؟ الو، السلام عليك سيدي. شنو هذا؟ وياك ستار. اللقاء صحفي. مالك اقول. ستار ابو العمارة ابو الميمونه. ها وياك حاليا. حاكي حاكي قل لي دمانه. ها يحكي وياك. ياك كان السيد. اي هذا سيد هذا. سيد. اي سيد. سيد. نعم. ابو يويو يسلم عليك، ابو يويو تعرفه؟ يا ابو يويو سعودي خوزستاني مدني. صديقك هذا، صديقك ابو يويو. وين هذا صاير؟ ماشي. بغداد بغداد ابو يويو. بغداد وهنا. إي. سبحانه وتعالى. احمد ابو يويو، ابو يويو. قل لي دمانه. مرة خوزستانية اقول بالمثل بيش تريدها؟ بدرهم 100 ريال. المرة تريدها؟ اي. اكو مرة تستاهل له؟ تستاهل مرة سيدي ومولاي. عندي مرة لك اعطيك اياها. شو يقول؟ عندي مرة لك يقول لك. وين هاي صاير؟ عندي مرة بصراوية. بصراوية يعني. هاي ورانا. اي ورانا البصرة. تو ترى هنا اجت. اي تجي. آه. تجيك على مودك تجيك، اللي يحبك يجيك. قل له ها؟ عندي مرة بصراوية معدلة ادزك اياها. يا اقول عندها سيارة، عندها اخوان، شرطة. بصراويات سوق. انا مربيها يتيم، انا مربيها. شلون؟ اي قل لك يتيمة وانا مربيها المرة. لا عندها اخوان لا ابوه. لا اخت احمد ابو يويو. ابو يويو. اي هذا اللي يحبك يموت عليك. احمد ابو يويو عنده اخت يعطيك اياها. بس تريدها يبا. ها؟ يبا بس تريدها. بلاش بلاش لك. لك حسنة سيئة. لا بلاش، انت بطل. بطل كلك بطل. انت بطل يا ستار، لازم اعطيك مرة. بطل بطل على دنياي، دنياي صاوت بي دنياي. اي. تأخرت من دنياي ودنيا. اي. ودنيا، دنيا صارت بيها فرج الله الغريب. ودنيا، دنيا صارت بيها ودنيا. من السعودي ويجي يفجر هنا ودنيا. الله اكبر. الله اكبر علينا. ابو يويو هاي سعودي يبني. ابو يويو سعودي؟ عراقي. عراقي واقي. اي عراقي راقي من اهل بغداد، عنده مرة تخبط راح يعطيك اياها. اي وين هاي؟ بالشرق بالغرب؟ يوم شعفة وين مشيتي؟ كوشة. كوشة؟ عنده اخت يعطيك اياها. وين للحسنة للسيئة؟ للحسنة للسيئة. اي خوش. موافق. موافق يا بطرس وكروس. ايوه. انت بطل بطل. بطل يا ابن بطل. وشوف شوف شو يصير فينا. شو تقول لاهل البصرة؟ سلم عليهم؟ اسلم على البصرة وفلكها. اي. وبصرة. اي. ايام يوم قضيت النظافة من الايمان. اي. نظافة ما قضت وياي. وبصرة. ايه. ايه. شو لك من تعال كمل دين وياخذنا الله. اي صحيح لازم يكمل دين. كمل ديني مو يشرب السيارة ويطقنا ويمشي، لا نكضه. ايش حد يطق؟ نكضه لا نكضه. كضه طبعا. نعم. مثل الطيار. جعفر طيار. طار بالجنة. اي. شاي عبد الله. اي. يا عبد الله اخوي. تقرا انت تقرا؟ اسمع عبد الله هذا الشخص اللي يتصل بيك. نعم. اقول شكرا لله. احكي وياه احكي وياه. شو يا سؤال؟ هذا يحبك، لو ما يحبك ما يحكي وياك. نعم. ايش وقت تجي تخطب هاي المرة؟ اخت احمد يويو. يويو ابوي مشى للزيارة. ايش وقت تجي تاخذها من بغداد؟ فلوس ماكو، جنيهات ماكو. مو قلنا لك ببلاش. خابر ابوي خابر ابوي خابر ابوي اذا تخابر سعيد. عليك بس. ايه؟ تاخذك نروح لبغداد نجيبها ونجي. سبحانه وتعالى. اي والله. إيه. انت كنت تحب سمعه شنو؟ احبك يا ولد، احب الولد جوري. ما مثل الورد جوري، ما مثل طيفك طيف اخذني، والورد ما له ورد جوري. نزل جك واصعد جك. الله يا سيدي. شكرا لله. قل لك ستار ايش قد صار لك تحب؟ احب قبل ايش قد ايش قد؟ 30 سنة. بعد امر خدمة ابو نجم. خادم لك صغير، بعدين اتصل يقول لك بيك. ستار. ها. ايش قد صار لك انت تحب؟ 40 سنة من قطع 50 سنة. الاتصال. عمرك ايش قد؟ عمري ايش كثر هسه عمري؟ إيه. اقعد ايش تقولون؟ انت يا مواليد.